السلام عليكم زهراني، كيف حالك؟ كله كويس؟ الحين أنا هنا بقالة يوناني بقالة سيم أسامة مويلة. ما في أسامة هنا يوناني أسامة. الحين إجي هنا باي سمك يوناني سمك سوف. هنا في واحد تراوت سم بلطي حلو موية. في لوت 14 يورو، ممكن 40 ريال، ممكن زي 50 ريال. 1 كيلو لوت سيباس أحمر دنيس سيم سرق، ما في سيم سرق اسمك طبوك زيادة كويس. هنا وايلد سمك، هنا دنيس فيليه، سيباس فيليه، سالمون. هنا تسمع بركة تنزانيا أفريقيا. وين سردين بياض سيم سعودية. 1 كيلو 90 يورو، 80 يورو زيادة. أخطبوط هذا صوص شوف hummus same أبي صلصة ليمون. عربي hummus، أنا تسمع عربي hummus، أنا أحب تاني يوناني hummus. أنا أحب عربي 100%. بعدين واحد ماسرومز يوناني ماسرومز 100%. في زيادة أحمر كله. هنا في سوغولا معلوم زهراني سوغولا. زيادة فيه أكل زيادة بعدين ما في كويس. يجي سيم زهراني أول أكل صويا، يجي سيم زهراني الحين فيتنس بسكوت. ما في روح ما في كويس. هلا الحمد لله. الحين روح بيت. الحين في صويا مطر ما في زيادة بارد الحمد لله. في كويس في صويا مطر بس ويندر. أنا هوب حرارة كويس، حرارة ما في بارد كويس. أنا سعودي. روح بيت الحين. السلام عليكم. بقالة خلاص الحمد لله. مطر خلاص. الحين في شمس 100% شمس. في حرارة الحمد لله. بارد روح بارد ما في كويس. في هنا صوف زهراني أمستردام زهراني ديسيرت جيفت أول جبت أنا 100%. يلا روح في هنا كوك اليوم. يلا اليوم هنا في بطاطس هنا نصا بويل موية حرارة. شوف سيم هنا موية حرارة نصا. بعدين 1 ليمون، يوغرت،
أوليف أويل 100%. فلفل. salt. فموان. Arabic hummus. هنا تسمى Arabic hummus. سمك. اليوم في 2 سمك. واحد تسمى الدنيس، أسماك سيرك جنبك الدنيس الحمد لله. واحد تسمى تروت. أنا سمك ما في سيم بولدي هلو مويا سمك. أنا بحر سمك. هلو مويا سمك بحر سمك. سوب كويس. أنا سمك كويس. أنا سمك كويس. يلا بعدين إيزي سمك. واحد سمك هنا تروت. بعدين دنيس هنا صويا ليمون. واحد ليمون هنا صويا ليمون. واحد ليمون هنا صويا زيتون. اوبا زيادة. بعدين بطاطس. شوف بطاطس حرارة موية. بعدين نزي كتير كويس. صويا سالت زيتون. كله صويا سالت. أنا تسمع ذندرو ليفانو. ما في معلومة تسمع عربي. فلفل زيادة كويس. صويا هموان بس خلاص الحمد لله. بعدين سمك روح اوفن. ما في كتير. هنا 5 دقيقة. بعدين 5 دقيقة بس. بعدين في هنا بطاطس. تاني بطاطس روح هنا. كل بطاطس روح هنا. بعدين صويا سالت. كمان فلفل بس. كمان سمسم زيادة كويس 2. بعدين ميكس بس. بعدين يوغرت. يوغرت 100 جرام. ممكن 100 جرام 150. سوب بس. زيتون. ما في زيتون ما في رغ بس. بعدين ميكس. نصرين دقيقة. سمك روتيت. كلام بسم الله. سمك زيادة كويس.
Hey Google, hey Google, play some modern Arabic songs. Let's see. Got it. Here's a Spotify playlist called Best of Arab Pop. Opa, opa. Yalla. This is modern. في ناس على نياتهم ما نفعوش على قد ما ضروا، بس انا برضو ما حدش يجي عليا ويكسب عمره. في ناس على نياتهم ما نفعوش على قد ما ضروا، بس انا برضو ما حدش يجي عليا ويكسب عمره. دي بقلبي دي بتطمر برو. تصرفوا كده اخلص منهم وابعد. يلا يلا. سلام. مية بالمية. سمك أهل هنا، بعدين نصيرين دقيقة أكل، نصيرين دقيقة ما في زيادة. الحمد لله سمك خلاص. هنا في أبولون بوتاتو صوص أول صوف. كنترول يلا كنترول. زيادة كمان 100%. بعدين هنا في hummus. معلوم hummus يوناني hummus. كنترول. مية في المية. هنا في باباغانوس. كنترول. كتير كويس يا باباغانوس 100%. بعدين هنا في Arabic hummus bread. كنترول الحين سمك. ما في سمك. كنترول بطاطس. شوف هنا بطاطس. بطاطس 100%. سيم باتر. بعدين دنيس. ما شاء الله تبارك الله. اكسلنت. 10 100%. 10 زيادة كويس. بعدين تاني سمك. هلو مويا سمك. سيم بولدي جاي الزهراني هنا يوناني بولدي. يلا شوف اثنين سمك كتير كويس. انا هو زيادة دنيس
تاني زيادة كويس. أنا معلوم زهراني. بازورة أكل الدنيس. كله أكل الدنيس. 100%. شكرا جزيلا. أكرم كالا. السلام عليكم. See you soon.